السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيان وتكونوا كاملين بخير ملي كتفرجوا في هذا الفيديو جديد. جبت لكم اخبار مفرحة جدا. الخبار ديال شنو؟ الخبار ديال ايمن سيمباي اللي كاملين تعيتوا معاه في الفيديو اللي درت عليه قبل، فاش دواش معايا الام ديالو. راه حطيت لكم الفيديو، اللي مازال ما شافو يمشي يشوفوا باش يفهموا ال plan كيفاش داير. المهم، ايمن سيمباي راه تشافى والحمد لله، وكيشكركم كاملين على الدعوات ديالكم، وكيشكر جميع المغاربة على داكشي اللي درتو معاه، وكيوجه لكم رسالة من هذا المنبر. غادي نخلي لكم الفيديو ديالو تفرجوا فيه. ما تنساوناش بال like والاشتراك في القناه. سمحوا لي على الغيبه الخوت، راه كانوا عندي امتحانات. بقدره الله عز وجل نجحت وجبت نقطة مفرحة وفرحنا الوالدين. المهم، بلا ما نطول عليكم الخوت، تشوفوا الفيديو باش تفهموا ال plan كيفاش داير. الله، الحمد لله رب العالمين. كنبغي نشكركم بزاف الاخوان. الوالدة وصلت لي الرسائل ديالكم كاملين، هي لا خواتاتي قالوا لي بلي الناس تعاطفوا معاك بزاف، دعاو معاك بزاف. كاين ناس اللي تخسروا لهم ايامهم، كاين اللي ما جاش النعاسه بسببك. كنبغي نطلب منكم السماحه، وفي نفس الوقت كنبغي نبوس لكم كاملين راسكم في هذه اللقطة هذه. الحمد لله رب العالمين. كما كتشوفوا، انا كنهضر معكم عادي. نتمنى اي واحد تشوفوه في الزنقة غادي كيتمشى وكي كيبقى يشوف في يديه ولا كيهضر مع راسو ولا شي حاجه، ما تلوموش، مسكين راه عايش في حلمه، راه عايش في حلمه بهذا المعنى هذا، عايش وسط الوهم. خوكم دخل لذاك العالم وخرج منه الحمد لله. شكرا لكم بزاف، نعاود نشكركم مرة واحدة اخرى. اصلا هذا الفيديو درتو غير باش نشكركم. وبالنسبة للاخوان اللي كيقولوا باللي السبب ديال هذا الشيء هذا هو المغامرات ديال الجن ولا القراءة ديال كتاب شمس المعارف، كنبغي نعترف لكم الاخوان باللي في 2018 2019 كانت عندي 18 عام، 19 عام. دوك الفيديوهات كاملين اللي درت في ذاك الوقت ديال الجن، سواء من ويجا والتحديات ولا من دخول دوك الاماكن المهجوره، صراحة ونتمنى انكم تعذروني حيت هذا الاعتراف خصني اصلا نديرو، كنت ناوي نديرو قبل ما يطرا هادشي هذا. دوك الفيديوهات كنت كنزيد فيهم بزاف ديال المؤثرات الصوتيه، وبعض المرات كنشد شي حجره كنلوحها انا وكندير راسي تخلات، بحال تقول كتفرجوا في شي فيلم ديال الرعب. كتعرف انه تمثيل ولكن كتستمتع به حيت تيخلقها، تيحرك ليك المشاعر ديالك. هادشي اللي كنت ناوي انني نديرو بدوك الفيديوهات. يعني دوك الفيديوهات ما كانش عندهم اثر على هادشي اللي طاري دابا. واصلا يرونكم من حيث لا ترونهم. الجن ريشه ما يقدرش يحركها ماديا ولكن كيوسوس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني. وبالنسبة لكتاب شمس المعارف، داك الكتاب الاخوان كتاب اللي ضعيف بزاف، ماشي كيما كيداول عليه انك لا قريتي الصفحات ديالو غادي يخربق لك حياتك. غير قصص وشائعات اللي كتبقاو يتناقلوا يتناقلوا يتناقلوا. السبب علاش طرا ليا هادشي هذا مرض، انسان اللي مريض، والحمد لله ربي راه كيشافي. الخوت، اخر حاجة غنقولها عاوتاني، الحمد لله رب العالمين، ثم شكرا جزيلا لكم. كنبغيكم بزاف الخوت، بينتوا لي انني كاين بزاف الناس كيبغيوني، وهذه شي حاجة اللي الله سبحانه وتعالى عطاها ليك. راك انت من احسن الناس اللي في هذه الارض. يبغيوك الناس واخا يكونوا ما تلاقاوش معك اصلا في الحياة الواقعيه. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله اللي رجع لنا الصحة ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في اقرب وقت. الله. كما شفتوا الخوت، الدري راه تشافى 100%. كما قلت لكم، راه الدري راه كان في افضل المصحات وراه تعالج، وهادشي اللي كاين الخوت. نتمناو الايمن سيمباي التوفيق وهو والعائلة ديالو كامله. وكنرجع نقول لكم، اللي عنده الفيديو ديالو يمسحهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.